زين، سؤال: وانصر ولدهم مقتدى دعاء لو مو دعاء؟ زين، بس انتم تقولون اللهم صل على محمد وال محمد وانصر ولده مقتدى، عندكم حلال وعندنا حرام. بعدين لا تقفز، لا تصير بعد كلكم كلام ما واحد ثبت امامي. الان حوارنا واضح، انت صليت على الصحابه، اعتبر ذول يقولون وانصر ولدهم مقتدى مجوس عباده قبور، هم اصلا عباده تربه، انت موحد، خب مو تروح تقلدهم، ما يصير. الان اخونا، اريد من القران او النبي قال صلوا على الصحابه، تفضل. زين، اعطيني من القران والنبي قال صلوا على مقتدى. يا ابويا لا تقفز، ذولي عباده قبور مجوس كربلاء، ما لك علاقة بيهم، انت موحد بالله، لا تشرك بالله احدا، انت ابو حق وابو دليل. هذولي فرس مجوس عباده قبور، تربه تربه وزين وزين، عوفوا، انت موحد. نريد منك ايها الموحد يا صاحب الدليل، الله او النبي قال صلوا على الصحابه، تفضلوا ماجورين. لا، انت تسوي روحك ما عندك جواب على سؤالي. ما يجاوب، هو ما يجاوب، ليش ما قاعد تجاوب؟ زين جاوبني انت، ليش؟ عشان انا جاهل ما افتهم، جاوبني انت. شنو انت؟ اعتبرني جاهل وما افتهم، جاوبني. جميل، جاهل وما تفتهم، الحمد لله الذي اعترف بجهله. الان يقول الولد ما اعترف على ليش تلطش بيه؟ انت جاوب. اول بداية، هل هنالك تقرير من العلماء الاكابر بان نصلي على مقتدى الصدر ام فعل عوام هذا؟ جاوبني. لا، فعل عوام. والفعل العوام نحاسب عليه على المعتقد لو لا يحاسب عليك على المعتقد؟ والله ما اعرف، انت جاوبني. يعني اليوم اهل السنة من سووا روحتهم زومبي في موسم الرياض، يصير اروح اعاتب معتقد السنة كلهم واقول كلكم زومبي بسبب موسم الرياض السني؟ يصير؟ لا. اذا هذا فعل عوام، طفل ضوشكم، راد يضوج اهل السنة والموحدين، قال وانصر ولدهم مقتدى مقتدى. زين، سؤال: وانصر ولدهم مقتدى دعاء لو مو دعاء؟ اي دعاء. يعني شنو؟ يعني يصير انت تدعي لي تقول انصر على المهدي ولا ما يصير؟ يصير، ايه. صدري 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 يا صارت كلها وامريكا ما تحتلنا، غالي علينا غالي علينا غالي علينا، صدري صار امريكا صارت كلها، امريكا ما تحتلنا. ازي كبس بعد اخوك، هم ذول هم يدعوا له، هم جاي يدعوا له، ايش فيك بعد يا بعد قلبي؟ جاي يطالبون اللهم نصره، ايش بيك زعلان؟